السلام عليكم لي في جيسبر كو vous allez bien وبصحة جيدة إن شاء الله. اليوم جبت لكم هذا الفondant شوكولا. فرانشمون il est facile à faire. في 20 دقيقة وأنا وجدت un goûter للدراري pour les enfants avec une petite décoration de sapin. Ça fait un peu rappel sapin mais vraiment facile à faire. واش نسحقوا في هذه الغوسيت 200 غرام 200 غرام دو شوكولا نوار، ربع حبة بيض، 90 غرام دو فارين، 90 غرام farina، 125 غرام دو سكر و 100 غرام دو بور. الحاجة الأولى اللي نبداو بها on prend la farine ومع الشوكولا ندوبوها في الميكرووند 60 secondes. هايليك ابري 60 سكوند نحركو مليح بالسباتول ولا بالمغروف حتى نحسو بلي صح شوكولا دابت لنا كاع يتيك. اسمومون لا نخلوها تكوتي. نحكمو اون برون يعني البيض والسكر بالباتور، نضربوهم مليح بالباتور حتى واحد ابي بري 2 مينوت وحنا نضربو فيهم مليح حتى تولينا فريمون يموس. et ensuite là on verse نفرغوا هذاك الشوكولا اللي دايبه. بوندون راني نخدم قبل ما نبدا نخدم انا كنت ديجا سخنت لو فور à 175 دوغري 175 درجه، خليتها تسخن باسكو كما كنتو تشوفوا ما فيهاش بزاف لي زانغريديون، راهي فريمون 5 مينوت نوجدوا لا بات. الوغ سي بو نخلوها تسخن مليح لو فور. وكما كنتو تشوفوا لو شوكولا نرفد فيها من الفوق للتحت من الفوق للتحت باش تخلط لنا كلش. ensuite دوك نزيد لها لا فارين. ensuite كي نشوف راني بديت نخلط مليح، الشوكولا بدات تخلط مليح مع داك البيض والسكر، نزيد لها لا فارين اي باغي راني نحرك من الفوق للتحت من الفوق للتحت حتى نشوف بلي كلش دخل في بعضه. اسمومون لا نروح نوجد لو بلاطو اللي درت له دو بور، حطيت له لو بلاطو تاعي درت له لو بور ودرت له لو بابي كويسون بار دوسو باش كي نحيها ما تلصقليش في البلاطو. عباكم الفوندون يجي بزاف خفيف. فوالا كيما راكم تشوفوا البلاطو كنت درت له ديجا لو بور ودرت له لو بابي كويسون فوقها. اي فوالا رانا خلطنا، دوك نديروها في البلاطو ودو بلاطو لو فور ديريكت على درجة كما قلت لكم 175 دوغري. خليتها ابي بري هي لو فوندون ياك 10 دقائق اون ديباس با لي 10 مينوت، وانا خليتها 15 مينوت اكسبري باش تشد روحها مليح باسكو ما تجيش هذيك الفوندون اللي تجي سايحه. هي هذا هو الفوندون والصوف خليتها طيب شويه بزياده، صدق خليتها 15 مينوت الطياب تاعها. هاوليك وكي طابت خليتها في حليت لابورت تاع الفوق وخليتها في الفوق ابي بري واحد 10 مينوت تبرد بغردها. هايليك بعد ما بردت لي خرجتها بيان سور راني راكم تشوفوا نقطعها على كومون دي كوم دي فراكسيون en plusieurs morceaux.
الوغ هنا كنت دوبت الشوكولا بيضاء، شحال ابيبخي 60 غرام شوكولا بلون بيضاء، دوبتها في الميكرووند وزدت لها ان بو لو جيل كولورون اليمونتير فير باش يعطي يعني شويه رابيل كوم ان سابان. ولي قعدت لي درتهم عندي دي مول سيليكون دي بتي سابان، درتهم داخل في كونجيلاتور بور فير بتي ديكو برك سلمون. فوالا انسويت درتها في لابوش هادو لو شوكولا بلون هذيك، وراني اكل تشوفوا كيفاش راني ندوز دي زيكزاكس. فرانشمون فاسيل فاسيل. اون غرو قعدت 25 minutes à préparer هذا le fondant chocolat et ça fait vraiment plaisir aux enfants. Ensuite بشوية سمارتيس، فوالا درتها ان بو ديكو ابخي اختياري هذيك. ليسونسيال لوغو تاع لو فوندون يجي بزاف بنين، او كيما راكم تشوفوا تالمو خليتها شويه طابت بزياده 15 مينوت ما يجيش هذاك الفوندون يجي سايح اكسبري، درتها باش تشد روحها باش يجو كوم ان غاتو شوكولا. جيسبر كي عجبتكم هذه لا غوزه تاع اليوم، فريمون لي فاسيل افير وما تاخذش بزاف الوقت، يعني ترو بون اوسي. انا نقول لكم بقاو على خير، وجيسبر في فيديو جديد واحد اخر ان شاء الله.